الاف الاف ايه ساوند والجي ساوند جا جا الجي ساوند جا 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 الاتش ساوند ها ها نقطة شريرة ها تمام. يبقى انا عندي letter F G H I J F sound وال G sound G H sound H I sound F وال J sound طيب لو جينا حطينا ال F ورا الحرف الشائي اللي هو ال A اللي بتعبنا هنبقى ايه؟ هتبقى مفتوحة. لا مش F بقى تبقى ايه؟ فا. طب والجي لو حطيناها ايوه بس الجي ما بتتنطقش جا الجي بتتنطق لا مش ها الجي ساوند جا تبقى جا تبقى ايه جا طب ودي ها ودي جا اجين فا جا ها جا طيب لو حطينا بقى ليتر اي الاي بتشتغل شغلانه الكسره عارفين الكسره ان عربت بالعربي هعمل ايه اقوم كسره الحرف بقت في ودي جي ودي اللي يقولها هي ودي انا كاتباها ايه المفروض ايه جي هتبقى ايه جي يلا اجين بسرعه ف جا ها جا جا في جي هي جي طب يلا نعكس بقى ونحط الايه نفتح الاول يبقى اف ودي اج وده اه وده اج طب لو عملنا الكسر الاول اف اج اه اج اف اج اه اج تمام let's start to take numbers numbers يعني ارقام from 1 to 5 1 1 1 O N E 2 2 2 1 1 1 R N E 2 2 2 T W O 3 3 3 T H R W E 4 4 4 F O U R 5 5 5 F I V E How old are you? How old are you? عندك كم سنة؟ نقول إيه؟ 6 نقول ايه؟ 6 How old are you؟ يعني كم عمرك؟ How old are you؟ How old are you Luca؟ I am 6 هتقولي I am 6 How old are you Noor؟ I am 7 How old are you Farah؟ I am 6 How old are you Salma؟ I am 7 How old are you Iyad؟ I am 10 انت عندك 10؟ لا ماشي How old are you Anas? I am 6 ولا 7 7 ولا 8 عندك كم سنة 8 يبقى I am 8 I am 8 How old are you Yasin? I am 8 Excellent How old are you Mustafa? I am 10 Excellent How old are you Mumin? How old are you? How old are you? عندك كم سنة؟ أنا مش عارفة. هدول I am 6 I am 6 How old are you ملك؟ I am 6 How old are you لما؟ I am 6 How old are you عفيف؟ I am 6 How old are you آدم؟ 6 I am 6 Excellent تمام
هناخد برضو what color. colors يعني الوان. colors يعني ايه؟ what color is it يعني ده لونه ايه؟ what color is it؟ ما هذا اللون؟ ده لونه ايه؟ احمر. اللي بتحترمي بقى احمر red. احمر red. احمر red. احمر red. عندنا ضمائر الشخصية أنا إيه؟ وهو وهي الغير العاقل الغير العاقل الغير العاقل اللي مش بيفكر ومش بياكل ومش بيتكلم مش ملوش عقل. الغير العاقل هو اللي ملوش إيه؟ عقل. يبقى إت نقول على إيه؟ إت. يبقى أنا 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 وهو اياد نقول عليه ولا شي هي. امال مازن نقول عليه ولا شي هي. امال هنا نقول عليه ايه ولا شي هي. امال الكرسي ده نقول عليه ايه؟ ات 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 ات. يبقى ذا دور ات، ذا ويندو ات، ذا ديسك ات، ذا تيبل ات، ذا بن ات، ذا كي مفتاح برضه نقول عليه ايه؟ ات. تمام. يبقى انا عندي انا اي. الاي بتاخد ايه؟ ام. I am. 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 معاها. الهي بتاخد اس بتمشي مع صاحبتها، والشي بتاخد اس برضو بتمشي مع صاحبتها، والات بتاخد اس برضو بتمشي مع نفس الصاحبه، بتمشي معاهم الثلاثه. لكن الاي لوحدها تاخد واحده مختلفه خالص تمشي معاها ايام، اللي هي ايه؟ الام. بس الام لها شكل تاني ممكن تيجي فيه، حاجه اسمها ابوستروف ام، اختصارها. بدل ما اقول ايام اقول اي ام. اقول ايه؟ اي ام. بدل ما اقول هي از اقول هز. اقول ايه؟ هز. بدل ما اقول شي از اقول ايه؟ شيز. اقول ايه؟ شيز. وبدل ما اقول ات از اقول اتس. اقول ايه؟ اتس. يبقى ابوستروف ات. ابوستروف